أنا واثقة بأن الدب أخبرك عني. ها؟ هذه صور. هذه عندما كنتما تعملان في السيرك. أعطني هذا الكتاب. طيب قل لي ما اسمك؟ رن الجرس حان الديس اسمعوا لا لا لا. لا أعلم أين هو. نبحث عنك. يا دب، انظر ماذا تقدر أن تفعل البهلوانية ماشا، وتفعل هذا أيضا، وهذه الحركة الصعبة أيضا، وأخيرا هذه الحركة. انتبه على نفسك جيداً. أردت أن أصير بهلوانية، ما رأيك أن أقطعك؟
أصير بهلوانية. سأكتب لك رسالة كل يوم. لا تقلق، لن تشعر بغيابي. هل ظننت أنني سأتركك وحيدا؟ تعال معنا. أنت يا سارق الجزر، سأحاسبك فيما بعد. يا دبديبة يا دبديبة. إذن هكذا كانت المخلوقات قبل آلاف السنين. رائع، كانت المخلوقات لطيفة وجميلة. ليه؟ سيصلح الدب آلة الزمن. اطمئن، سنكون بخير. دعنا ننتظر ونتناول شيئا. ما هذا؟ ستأكلها هكذا؟ لا، هذه طريقة حجرية. لا تقلق، سنشويها أولاً.
جميلة حقاً. انظر، يمكنك أن تلعب هكذا. راقبني. هيا تابع، دعني أعلمك الرياضيات. رائع، أخبار جيدة. لقد دخلنا التاريخ معاً. جيد أنك استيقظت. أتيت كي أتناول الفطور عندك. إن أردت صيد السمكة فعليك أولاً أن تطعم الطفل. لا أريد. أريد طعاماً حلو المذاق. أريد طعاماً حلواً فقط. أين المشكلة في هذا؟ جيد. بيت الدب لا يخلو أبداً من السكر. والآن علي أن أعتمد على نفسي. أجل، ألذ طعم السكر. يا سلام. تمام. يا دب، صنعت هذه الحلوى بنفسي لأجعل حياتي أحلى. أي دب، لقد كسرت سني الآن. كل طعام
تفاعل. حتى الحلوى تصبح مرة إن نتناول منها بكثرة. إياكم والإسراف فلكل شيء قدرة. حتى الحلوى تصبح مرة إن نتناول منها بكثرة. إياكم والإسراف فلكل شيء قدرة. والآن حان وقت طعام الفطور. الحياة الحلوة تحتاج إلى نظافة. تمطر بغزارة. مع ذلك أتيت إليك. ما الكتاب الذي تقرأه؟ هاته. ألعاب خفة؟ إذن هي سهلة ولم تكن صعبة. جيد، سأبدأ بعصا تغيير الحجوم. يا دب، هل أريك عرضاً مذهلاً؟ جيد، هيا أيتها العصا العجيبة. هيا أيتها العصا العجيبة. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، إنه تمام التمام. يا دب، العصا العجيبة لم تعد تعمل. أرجوك أعد أنفي كما كان. تمام التمام، عاد أنفي كما كان. هذه القفازات العجيبة. إيه. بسيطة. أرنب.
إلى أين تذهبون بي؟ هاي! أي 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 أي! كيف يعمل هذا الصندوق؟ يجب أن أعرف كيف يعمل. هيا ادخل فيه. هيا أيها الصندوق العجيب. يا سلام، هذا ممتع. هيا أيها الصندوق العجيب. يا دب، يا دب. هيا أيها الصندوق العجيب. يبدو أن الدب خدعني وهرب بعيدا. أنت هنا إذن. هيا هيا لنلعب معا. يا سلام على هذا الحجر المدور، تمام التمام. يا لطيف. العب معي فأنت ستكون حارس المرمى. يا سلام، هدف هدف. يا سلام، أنا اللاعبة الماهرة ماشا. أمرت 100 هدف. صديقي، أنا جائعة، أريد طعاما. ها؟ ماذا؟ هذه خبيصة. لا لا لا، حسنا سأكل على طريقتي. أها.
روعة! أنا الطباخة الماهرة ماشا. هم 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 هم. صديقي، نظفت كل شيء وأنا جائعة. هذا ثانيتان؟ لا، هل لديك شيء آخر؟ يبدو أنني صنعت طعاماً غير معقول. عجباً عجباً، وأين ذهبت الرسوم المتحركة؟ فلنبدأ التحقيق الآن. 1 2 3 4 رسوم متحركة. سأضغط على الميكروفون، سأقول ماشا والدب. الأمر بسيط جداً، والآن